مرحبا بكم مشاهدينا في حلقة جديدة من برنامج رياض اللي غادي نقدموها لكم من قلب المدينة القديمة ديال العاصمة الإدارية الرباط. وبالنسبة للرياض اللي غادي ناخدوكم في جولة في هذا الأسبوع ما هو إلا رياض القلعة. هذا الرياض اللي كيرجع التاريخ ديالو لسنة 1815 واللي فتح الأبواب ديالو في وجه الزوار غير بسنة 2008 بعد ما تم التجديد ديال المرافق ديالو والغرف ولي سويت اللي كيبلغ العدد ديالهم 11. رياض القلعة كيضم أنباغ اللي يلبس ألوان دافئة وجميلة بالإضافة للعديد من القطع الأثاث والأكسسوارات اللي غادي نكتشفوها جميع. وصلنا لنا الرباط، جينا نتعرفوا على واحد رياض القلعة، عنده قصة عنده تاريخ، غادي نمشيو نشوفوه ونكتشفوه. عيشة اليوم جينا عندك رياض القلعة. مرحبا بك لاله نسرين في رياض القلعة اللي متواجدة في المدينة القديمة ديال مدينة الرباط اللي غنكتشفوه ونعرفوا شوية على التاريخ ديالو وكيفاش تبنى رياض القلعة، وغنبداو ان شاء الله من نشوفوا لو غيد-شوسي ديالو لي سويت. نورمالمون عندنا 6 سويت وفي ليطاج عندنا اون سويت بلس 4 شومبر، ونشوفوا لا تيراس ونشوفوا لا بيسين ونديروا دوره على الرياض كامل كلشي كوم سا تكتشفوه ان شاء الله. مرحبا لاله. ربي يخليك. مرحبا. حنا دابا كنتواجدوا هنايا في الغيد شوسي، هذه سي سورت دو ريسبسيون ياك؟ هذه هي لا ريسبسيون عندنا او ميم طون لو ريستورون ديالنا. دونك اون بو فير لي ديجوني و لي ديني سوا بور لي ريزيدون سوا بور لي نون ريزيدون. تري بيان. دونك هنا اللي بغى يجي يزور الرياض ممكن يجي. مرحبا لاله. بغيت نعرف القصه ديال هذا الرياض، واش كان مبني هكا ولا بدلتوا فيه شي حوايج؟ كانوا دي بتي شونجمون، مي هادشي اللي تنشوفوا دابا ديال الزواق وهادشي كان دوريجين. هو نورمالمون الرياض كان اون ميزون هابيتي بار اون فامي ماروكان و لي بروبريتير تبدلوا دو باساج شراو لو رياض اون 2004 و لوفيرتور كانت اون فان 2008. بيان. هاد لو رياض هذا كنشوف عنده اون فورم فروجيه، كاين هنا الضوايه وديك الشيء. بغيت نعرف الناس اللي كيجيو هنايا واش كيجيو اون فاكانس كيجيو يرتاحوا ولا بلوبار دي جون اللي كيجيو عندكم هنا؟ اش غنقول لك، كاين ان بتي بو دو تو. كاين الناس اللي كيجيو بور لي فاكانس بور باسي لو سيجور. لا بلوبار دو نوتر كليونتيل هي اون كليونتيل دافير، الناس اللي تيجيو باش يخدموا في الرباط. تري بيان. بغا نبداو الدويره ديالنا في الرياض ان شاء الله. مرحبا مرحبا. Donc, c'est une suite. C'est une suite. Donc, il y a un salon marocain. Un salon marocain qu'on peut le transformer en 2 lits supplémentaires, surtout pour les familles. C'est vrai, il y a un doulidat. Un doulidat. Qui ياخذوا les parents à l'étage la chambre double. اللي نطلعوا نشوفوها من بعد. و les enfants كيكونوا rez-de-chaussée. فوالا. انا عطيو شويه على ديكوراسيون ديال هاد لا شامبر. عندنا هنايا هاد لو مور في هاد الحجيرات هادو، لو بلافون الخشب. كنشوفوا لا ماتيير هنايا ديال الطليمطات، عندنا سي فولي ان بو دو فيلور ودايرين هنايا الطوابل البلديين. درنا طوابلات بلديين باش نبقاو في لو ميم ستيل، ان كاين لو بيرو كاين لا تابل ونبقاو في حيت كونطون دي لو نو رياض كنبقاو في اوتوماتيكمون لا تراديسيونيل، كنبقاو في داك الشيء مغربي اصيل، كنحافظوا على ثقافتنا وعلى الصناعه التقليديه ديالنا. هذا الشيء مهم بزاف. كنشوف حتى هنايا عندنا ان تابلو في جو بونس سبيسيالمون بور لو رياض. Pour le riad et même les couleurs, vous allez remarquer, on est sur le gris et le blanc. Oui. Voilà, donc c'est le thème de la chambre. C'est le thème de la chambre. كنشوفوا حتى لي بتي ديتاي فين حاطين القراعي. هادو لي كاش بوتي اون مايشور. فوالا، وعندنا لي دوسو دو فير حتى هما اون مايشور. عندنا اون كورباي هنايا اون بورسلين. وي اون بورسلين. فيها لي زورانج. لي زورانج بور ريسيفوار نو كليون. وي. وكنشوف هنايا حتى الصباغه سي تدلك ياك. سا سي دو تدلك. نورمالمون تدلك تيدار في البلايص اللي فيهم ليميديتي. حنا جينا في المدينه القديمه، دونك توت لي شومبر
فيهم تدلكت Oui. وسيبورت لو لوميديتي وداك الشيء دونك C'est très bien. فوالا سي دو et c'est très fin. On a deux types d'appliques هنايا. Voilà, des petites citrouilles. On a des appliques qui attendent l'éclairage de la chambre, des petits détails. وتا l'éclairage للفوق في هذاك Oui. النقش. Oui. C'est du fer forgé aussi? C'est des plaques en cuivre هذوك D'accord. les ajourés وكيعطيونا واحد لو شارم لا شامبر. C'est des petits détails اللي كيزيدوا لا شامبر شويه ديال Le confort. le confort luminosité. exactement. والبلافون خلاص هذا اللي كان قبل ياك ما Oui, c'est du بدلتوش. geyser. Ouais. Geyser, d'accord. On apprend des choses. Voilà. عندنا هنايا La salle de bain. شوفوها. بلدية. Oui. D'accord. Voilà. Donc la salle de bain كما شفنا حنا باقيين في لي ماتيير ديالنا تدلاكت دو ماربر الفاسك اللي كيتماشى مع اللوينات ديال لا سال دو بان Les articles لي d'accueil. زارتيكل داكوي بور لو كونفور دي كليون Oui. كما شفت الزليج. زليج في لو سول عايشة بغيت نسولك على هذا الزليج هذا. وي لالا نسرين واش كان هنايا ولا؟ لا الزليج درناه داكور. خديناه زليج مغربي بالزواق ديالو وي سي تري جولي. والبلاصه ديال الدوش اللي عجبتني بزاف كتبقى تقليديه. كتبقى تقليديه في لا فورم ديالها صغيره والكليان كلهم تتعجبهم هاد لا فورم وي، لا بيبار دي سي كليون اللي جولي، كيجيو لي تيقول لك مغايره على اللي تنشوفوا في لي زوتيل وكنحسوا براسنا مازال في الرياض. مازال في الرياض. وي تري بيان. Donc نشوفوا la deuxième catégorie. هذه c'est une autre chambre différente. Différente. Très bien. Ça fait partie des suites sahariennes. Donc c'est la nomade. Suite saharienne سميتها nomade. Nomade. Donc suite saharienne. Suite saharienne, la nomade. Donc Très on a- jolie. Oui. Quelle كما كتشوف le originalité. plafond عالي. Elle oui. très haut le plafond. Oui, c'est Ouais. original. Ouais. مع le plafond en geyser. Oui. كما كتشوف le mur il est en bajmat. Oui. دونك هذا الحجر هذا كيعيطوا له البجمات. تري بيان. Il est mis à l'envers. Ouais. كما كتشوف. وي. شوف la décoration le lit à baldaquin en bois. En bois ciselé. راه كتشوف le bois في la méridienne نفس les motifs. Donc la même chose que la table et les deux tables de chevet. وي. ولي لامب اوريجينال وفي هذاك الشريجم هكا ما كنشوفوش على برا حيت لا. فيه الفيغ فورجي في الفيغ مضروب. فورجي وكنسدو بور لانتيميتي دي كليون لانتيميتي فوالا. كما قلنا قبيله حيت لو باسيون تنخدموا به ميم بور لو ريستورون Oui. دونك بور لانتيميتي دونك كاينين دوك لي فولي. Vraiment, je suis impressionnée par la hauteur, par le décor. وكنشوف هنا un petit lustre هنايا qui est très original Oui. aussi. Oui, هاد لو لوستر اللي دو مراكش. D'accord. فوالا فيه ان بيتي بونبون اللي كيزيد لي شويه ديال ان بيتي موتيف Très اللي bien. تيزينو. Et là, on a une deuxième partie اللي مفروق بواحد une porte اللي spéciale بحال الدخله ديال الدار. بحال الدخله ديال الدار مي الدخله ديال لا سال دو بان. وي. دونك هنا كما تتشوف سي ديفيرون على لا بروميير سويت اللي شفنا. وي. وكتبقى في لا تراديسيون ديالها. كنبقاو في لو ستيل ديال لو تيم ديال شاك سويت اي شاك شومبر. وي. دونك هنا كما كتشوف راه حنا باقيين في لو بتي بجمات ها هو لا فاسك و لي بتي ديتاي. Les détails qui font le لي tout. ديتاي سي هاد لي بتي لومينير كتشوف هنا لو لوستر هذه فورما ديال البوله ديال البوله وي مخدومه. ها هي كتشوفها Très تما. joli. والحيط كما كتشوفوا حتى هو كاين كي جوست اون فاس مع لا شومبر La حتى هو reprise, un rappel. ان رابيل بالبجمات. Ah oui, on voit les détails. C'est très joli. On continue notre visite. Ok, on continue.
هاد لاسال هادي؟ C'est la salle petit déjeuner داكور. pour les clients. Donc كما كتشوف elle est en stucco داكور. et les couleurs ديال la tapisserie ديالها تتوالم مع la couleur ديال stucco. وكيف ما تتشوف لي طابل بالعرعر. Oui. Wow. C'est une petite salle Une petite détente. Oui, une petite salle. Ouais. Une petite salle. كنشوفوا هنا les petits lustres. Voilà, les petits lustres rappellent même le logo d'Ienna. D'accord. Voilà, le plafond. Des petites étoiles. Des petites étoiles. Ouais. Ou تنشوفوا la suspension. Elle est ajourée. Ouais. Alors كتشوف même شنو les reflets اللي كتعطي في la niche. Surtout le soir. تيكون عندها واحد لو شارم. سكو جيم هنايا على سال صغيره درتوا لها ان بوتي ديكور اللي خلى تعطي واحد اون ديتونت في هذا لو رياد هذا. Oui. Voilà. En plus, elle est à côté de la cuisine. D'accord. Donc, pour le service des clients le matin, c'est rapide. Oui. Donc هنا كاينه لا كويزين. Là, c'est juste à côté. الباحثين عن الهدوء والراحة بقلب الرباط، رياض القلعة بالمرافق ديالو المتعددة هو العنوان. باش تعرفوا أكثر على هذا الرياض كنضربوا لكم مشاهدينا موعد الأسبوع الماجي في حلقة أخرى من هذا الرياض اللي كيغري بالمتابعة، تجول فيه والزيارة ديالو.